السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد من قناة لمسة تقنية. اليوم عندنا استعراض جهاز مايكرو سمارت، مكبر مايكرو سمارت زي ما انتم شايفين. راح نبدأ فتح كرتون هذا الجهاز. أول ما يجي الكتالوج، وصلة السماعات AUX، وصلة الشاحن. طبعا يختلف عن المايكرو USB الخاص بالجوالات زي ما انتم شايفين هنا. نكمل هذه ما علينا منها. نجي على الجهاز نفسه. الجهاز انا طلبته من امازون بس نسيت اختار اللون، جاني اللون وردي. ما هي مشكلة، ما علينا. نفتح الستاند. تمام زي ما انتم شايفين هنا. هذا زر الباور هنا، هذا باور راح يعطيكم ازرق. هذا زر السماعات اذا تحب توصلوا على السماعة او تحب توصلوا على الجوال زي كذا، يصير الصوت من الجوال الى المكبر. هذه الوصلة الثانية اللي هي وصلة الشاحن هنا، والشاحن USB ممكن تشحنه على الكمبيوتر، على اي شيء يدعم USB. هنا في مدخل USB، فلاش ميموري، غيره من الاشياء. هنا في قارئ ذاكرة زي ما انتم شايفين هنا. هذا قارئ الذاكرة يصير زي كذا. وهذا لو بغينا USB، هذا USB. نستعرض مواصفات الجهاز. الجهاز يدعم USB زي ما انتم شايفين هنا. يدعم مايكرو SD بطاقة الذاكرة. يدعم BSC سولت اللي هي أنقى أجهزة الصوت بالعالم. في لمب، يدعم في 3 سبيكرز. والبطارية جدا قوية اللي هي البطاريات الجديدة من الشركة اليابانية الأين. كان معكم أخوكم محمد من قناة لمسة تقنية. لا تنسونا بلايك، سبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.